لصمودنا صرحا بأقدس جبهة كنتم جنود الملة السمحة وما أديتم سبقا بتقصير ولا قدحا وما بارحتم وعرا ولا سهلا ولا سبحا بجراحكم وصمودكم وبصبركم كهرتم الأعداء بجراحكم وصمودكم وبصبركم كهرتم الأعداء اهنيكم شرف الوفاء لشعبكم العزيز المظلوم فأنتم بحق الأوفياء في مرحلة الاختبار التي تجلى فيها الوفي من الخائن والصادق من الكاذب وبوفائكم مع شعبكم خابت آمال أعدائه وأنت باتكم تدعو من الإصرار ما أوحى إذا ما مسكم كرح ينال عدوكم ترحى وتلك دماؤكم تحكي صمودا يرفض الفتحى وصفحة صبركم شرف من التاريخ لا تمحى على آثاركم نمضي أباة ننشد النجحى